كشمة. زادت من نشاطاتها داخل المخيم هي المسرح والمكتبة وكرة الطائرة ومساحة صديقة للطفل وفرقة موسيقية. هاي كلياتها زادتها منظمة بيل على النشاطات رغم الظروف الصعبة الموجودة مرتنا بهالفترة الأخيرة هاي من العاصفة. فإحنا نعيش ونظل نجدد بالتطور، وهاي ظروف جوية. الناس موجودة هنا داخل المخيم، أسرة واحدة، عائلة واحدة.